السلام عليكم الخوت والخواتات، اهلا وسهلا بالجميع. باش ما حكمت اخويا رشيد، شوف التاريخ، شي التاريخ 31 شهر 7، قرا. هي هذه قناة عبريه صهيونية يهودية. تقرير كيقول لك ان الخطوط الملكية المغربية كترتب رحلات للجزائر ياك من العاصمة. هذه جريدة صهيونية كتقول لك ان الخطوط الملكية ديال الرام برمجت الرحلات الى الجزائر العاصمة من الدار البيضاء في اكتوبر هذا، يعني في اكتوبر غادي يمشيو الناس السفر. اوف واكوك الحق. واش دابا هاد الناس كيشربوا شي حاجة من غير الويسكي؟ كتعرفوا انهم في رمضان ديالنا حنايا المسلمين هما كيشربوا الخمر، وحق الله العظيم الا ما يمكنش. دابا هادي شكون، يعني شكون هذا اللي هو حمار غادي يتيق هاد الهضرة؟ هاد الهضرة هادي ما يتيقهاش الا العياشي، العياشي المدلول. واش ظهر لكم دابا يا المغاربة؟ نتوما صدقتوا هاد الشيء هذا؟ صافي قالتها اسرائيل راه بصح ياك، صافي قالتها دابا صافي، اذا اسرائيل صافي غنبدا. واش نتوما كتخاوروا ولا مخاورين؟ اش هاد الخرط هذا؟ وقال لك لان هذا سليبي، هذاك الحمار، داك راجل وجه الفكرون تا هو راسو داير بحال هذاك ال dragon ديال داك بوب رايس الكبير، داك ال dragon اللي كيبقى يلتهم قداش وجهه، عينيه خارجين وديك الحالة اللي هو فيها. قال لك اسيدي هذا الخطاب الملكي، ما هو هذا الخطاب الملكي هو بمثابة انقاذ الكبرانات. وقال لك اسيدي لان الجزائر في عزله، الجزائر في عزله. منين؟ كيفاش عزله؟ روسيا عزله، الصين عزله، تركيا عزله، قطر عزله، الدول الافريقية بوركينا فاسو عزله، مالي عزله، النيجر عزله، تونس عزله، ليبيا عزله. شي خور مشيو لاوروبا، طاليان عزله، لما نتكلموا على طاليان، الالمان عزله، بريطانيا انت كتحاول عزله، اسبانيا وفرنسا هادو كلهم عزله. مشيو لامريكا اللاتينية. يا خويا شحال حمير، منين قلتوا هاد الغباء؟ منين كتبغيو تبينوا لنا الجزائر ما عندها حتى شي حاجة؟ بالعكس انا كنعتز بها، واخا تقول لي عندهم كابرانات، واخا تقول لي عندهم ما عارفه شنو، انا كنعتز بها. عرفتي علاش؟ حاجة وحده، لانهم متشبتين في القضية الفلسطينية ومسلمين وما داروش يديهم في يد الصهاينة. هذه وحده كتكفيني انا. السياسة ديالهم الداخلية ما كنتكلمش عليها، كنقول السياسة مع الخارج، السياسة مع الخارج اللي انا كتهمني. باش انت تشوف عباد الله دولة عندها دابا غير امريكان، حتى الامريكان ما عطاش قيمة، وشكون اخر؟ الصهاينة. شنو اللي عندها؟ اسبانيا، اسبانيا تخلات عليهم، فرنسا ما مسوقاش ليهم، حتى دولة ما مسوقه، لا اعترفت ليا، تعترف ولا ما تعترفش، اعتراف ديالها وهمي كيهمنيش. انت جايب كيان صهيوني محتل قاتل النساء والحوامل والشيوخ والاطفال، وهو اصلا محتل ما عندوش حتى اساس، وتقول لي بغيتي يعترف لك. والله العظيم لا زناديق. هذا هو الخبر الاول الخوف. الخبر الاول انتم شفتوا، ما بغيتش نقراه لان غتقياو. هل يعقل ان هناك جريدة في عقلها؟ هادو مجانين، تقول ان هاد الناس هادو غادي يفتحوا المجال الجوي، وفينا هو المجال. تبون قال لك هناك نقطة لا رجعه فيها، شنو هي؟ الحدود المغربية الجزائر ما تفتحش، وباش تفتح خاص شروط. كاينه شي الهضرة هادي، وهذا ضحك على العقول اللي انت تقول لعباد الله ان غتفتح المجال الجوي. دابا اي واحد في العالم، تسول هندي، تسول باكستاني، تسول منغولي، تمشي انت لقاره الامازون تقول لهم غادي تفتح، تقول لك ها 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 ها، كلشي العالم عارف ان راه ما كاين والو، كلشي كذب. ندوزو للنقطة الثانية، ان النقطة الاولى ضحك، وطالما اسرائيل كتنشر هذا الشيء، اذا هنا تغسل يديك. الشيء غير هذا الخبر هذا نشراته اسرائيل، اذا غسل يديك واغسل يديك. شي من تسمع هذا الخبر قالته اسرائيل واغسل يديك، اذا الناس هادو كلهم حمير، هادو كلهم حمير، ما يمكنش يكونوا بشر. واش عباد الله كنقول لك شوف الخبر، شوف اللي داخلين دابا باقيين، يلاه داخلين مرحبا بكم. شوفوا الاخوان، ها نشوفوا الضحكة، شوفوا التاريخ 31 يوليوز شهر 7، la fin ديال شهر 7. اسمع يا حبيبي، اسمع، ها هي القناة ولا الجريدة الاسرائيلية، تقرير. اسمع، الخطوط الملكية المغربية كتبرمج الرحلات قال لك للجزائر العاصمة ابتداء من اكتوبر. واش هادو بعقلهم؟ والجزائري راه خصك تموت بالضحك. وتخيل الجزائر والله ما خرجت شي مقال باش تضحك على هاد الناس، ما قال حتى كلمه. الجزائر ما مسوقهاش هاد الهبال. شوف البنادم شحال حمار. ها مين قالت اسرائيل ان كاين علاقات واعاده الرحلات الجوية، تما فاش عرفتكم الخرطي، الكذوب، النفاق، ال top ديال الحماقات اللي ما يتيقاش bébé عنده عامين ما يتيقاش. تحياتي للشعب الجزائري الشقيق، تحياتي للمغاربة الاحرار، ربي مع الجميع. الله يحفظكم من الصهاينة والله يبعدكم من الحرام. ليلة سعيدة، احبكم في الله.